لك اخ اخ يا شباب، بديني انا شخصيا تعبت. يلعن بي المكره السجاد، عكره الشتوي، عكره الصيفي. يعني والله العظيم ما شو بدي احكي. لكنت ما منزل عن السجاد بجوز تفكروني متمايع، بس كل ما لاقتني في عيد فوت السجادة وطلع السجادة ونزل السجادة، بس قال مشان ما مل غيرت لي السجادة، قال انه هيك تغيير جو وكذا. الغدير للسجاد، اي حدا عنده سجادة على السطح على البرندة بده يطلع بده ينزلها ملعبي، صرت خبرة بالمواضيع، حكوني فورا. التواصل على الرقم في ال bio. آخ آخ. يا شباب وحياة اختي الفيديوهات المنزلة هي ما يصير معي تماما. يعني انا حياتي كانت هيك قبل، بس هلا صرت صورة، بس بعد ما صرت صورة صرت احس حالي عن جد مهمش بالعيلة يا اخي، لك مظلوم، لك والله العظيم ما بعرف. هلا قال لا، هلا ماما كل ما بدها تلاقي لي شغله قال روح، قال نزل لي السجادة مشان تصور فيديو، قال يا بحجة الفيديو، هي مشان الفيديو هو مشان نزل سجادي. ليك ليك بدي ابعتك على الدكان وبدي تروح اياك تروح على بيت خالتك وبدي، قال لي مشان تصور فيديو، قال صور فيديو عن هالموضوع وكذا. هي ما تبلفني، ها ما تبلفني، وانا مثل الكرة بروح. يا الله سجادي بلبسوها كيس، بدينكم سجادي بلبسوها كيس يا زلمه، من ايمتى السجادات بتلبس العالم مسلخه هلا.